هاي فزت جولة. كبيس. صوفيا. ها. هاي فزت جولة، يلا 11000 يم اني، انت ايش قد يم انت؟ 7000. صعبة و 11 18000، هاي 18000 شايد ومصممين سوي تصميم حتى باكر ما يسوي كذب، يعني انا يسوي كذب. يلا سوي اعتراف، تحب اني يا لا؟ يلا. هاي شلون سالفة يا اخوان؟ 12000، وصل 12000 يماني، يحب اني يا لا؟ يلا حكم. اخوان شنو؟ بالصدق مصممين سوي تصميم حتى يبقى هاي يصير شاهد بالهو باكر اذا اني صاير خاين. شوف، باكر اذا اني صاير خاين، هاي مصممين سوي فضيحه، اني اذا هو صار خاين سوي فضيحه هو. عزيز. يلا يلا قول، يحب اني يا لا؟ يحب اني يا لا؟ مروان. ثلاثة مرة قول، ثلاثة مرة قول بالصدق، أحبك أحبك أحبك، ثلاثة مرة. يلا باوع بالعيون مال أني، يلا قول. باوع. ها. خلينا نتفاهم. ماكو فاهم، حكم. اي تنطيني ثلاث احكام. قلت لازم. قلت اثنين، لا، قلت اثنين جولة، سويت احترام اثنين جولة، قلت هذا وماكو مشكلة، ومتعبين مال أني ما سووا قصر، اثنين جولة فازوا بالآني. شنو الحكم؟ الحكم شنو؟ ثلاث مرات يقول بالآني أحبك أحبك أحبك. الحكم الثاني. هاي حكم، ماكو ثاني. وشنو لا. وكل كلمة أحبك لازم يسوي حلف بالله بالعباس، حلف بالله وبالعباس. اسمع، انا ارتبطت. ده يلا. okay ما ثلاث مرات بالصدق، ها، كذب ماكو. هاي شو سالفة انه بحكم ما اقدر ما انفذ. احمد اخوان ورد، اللي نزل ورده ضيفه. شباب ودرة 24 ودرة شباب، يلا. احبك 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 مثل اخوي. مو سريع مو سريع مو سريع، قول، شوف، مو سريع، ماكو سريع. قول والله وبالله وتالله، والله وبالله وتالله احبك، والله وبالله وتالله احبك، والله وبالله وتالله احبك. ليش احلف؟ لا حلف. يا ترى مرتبطة اني. شنو؟ اني مرتبط. مربوطة الرجال. صدق؟ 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 مروان انت صدق تحكي لا تشاقى، ما مبين عليك دا تمثل. احمد شكرا. اجاك تقييد، اجاك تقييد. قام يبكي. مروان زين اسالك سؤال. جواب. انت شو وقت حبيتني بالضبط؟ ارد بصراحة. الموضوع صدق، شو ما ادري، مرض قلبي. اذا احكي وياه هذا تمثيل كافي، خليه يبطل تمثيل. بيس واقف واخروا التجميد من عندي. شو مرتي تضحك على من تضحك مرتي؟ عزا راح يبكي. تعاي انت مرته، تعاي تعاي فهمينا شنو الموضوع. انت وياي علي. ها قول. باستخدام كنبة رسم. ها. انا راح. شباب، حرف انجليزي حياتي. ايش بيك؟ ماكو شيء والله. صوت صوت. ماكو شيء. اكو صوت يمك. موبايل هاي مال ابنك، مال اني. ليش هاي الحسرة؟ ماكو شيء والله. يلا انطيني احكامك. انت حكم، انت ما يقول بلاني. بدني احلف. اي والله حلف. شلون احلف؟ احلف يا ما اريد بالكذب. انطيني غير حكم. ماكو غير حكم، هاي بس هاي حكم، ماكو يسوي يسوي، ما يسوي ماكو غير حكم. ها كله يقول انزل، يقول ما قال احبك، كله يقول انزل والله، بس انا ما يسوي نزل، احبك يعني. لا انفذ لك الحكم بس ما احلف، ما يصير احلف. حلف. شلون احلف؟ شلون اسوي صدق بالانت؟ شلون هسه انا مثلا حقول لك احبك. انت لان انطيتني حكم اقول احبك، بس انا ما اقدر احلف. انا شلون اسوي صدق؟ شلون اسوي صدق؟ انت يحب اني بالصدق. صفاء thank you. ها جسمك مال اني كله راجف. ها شوف والله العظيم. ها خليني اتفاهم. كله. هي تفاهم. كله والله، كله والله العظيم كله، مو بس ايد، ها حتى جسم. ليش؟ هسه انت انطيتني حكم انفذ لك إياه بس بدون حلفان. لا حلف. ليش احلف؟ حتى مصمم 11,000 بال live، حتى مصممين كله يصير شاهد، الله يصير شاهد. شلون؟ حتى الله يصير شاهد. انت اذا تنطيني حكم يعني لازم اني هيك احكي. لا حكم حلف. ما يصير. حكم حلف. ما يصير. حكم حلف. اخوان بس فسروا حلف. له انه ما يصير احلف لان هو اعطاني حكم. لا حلف ويا حب حلف. لا حلف. والله الكل يقول انزل، يقول ما يقول بالانزل. شباب ابرع 20 ودره. ها؟ اريد احلف كذب؟ انا صدق بالانت، بس احب حلف حتى ما يقدر يسوي باكر حلف، هذا يفكر بالحلف ما يقدر يسوي شيء بالاني. مروان متزوج ومرتك يمك، احنا عبالنا دا تشاقة. نبي محمد مو سوى زواج ابرعه؟ سوا يا ما سوا؟ يعني شنو؟ يعني ورد اخوان دا خل افتح ال triple. صفاء شكرا اللي نزل ورده حقول اسمه ضيف. شباب 25 ودره، شباب ودره، خلي يفتح double. ورده شباب حقول اسمه بس بسرعه. شباب. علي الموسوي صفاء. شباب ودره. بسرعه. شباب ما بقى اخوان. وقت، ما بقى وقت، ما بقى وقت. نقطة. لا والله ما وقت. thank you عمر. اخوان علي والله اريد شيء قوي. شوف والله الناس كلها يحبك اني، كلها ما يحب اني يصير قهر، ترى ها كلها بالقران الكريم. شوف اني هسه قلبي انمرد على فكره. شوف بالقران الكريم، بس وقف وقف بالقران الكريم، شوف جسم مال اني بالقران الكريم. اها بالقران الكريم. عبالنا دا تشاقة مروان. اها شوف شوف اها. هاي شلون سالفه؟ اها. بيني عاطفي. تفهم؟ قول. بدون حلف. حلف. شلون؟ شلون احلف كذب؟ شلون؟ انت اعطيتني حكم اقول لك احبك بس ما اقدر. يعني شنو يعني؟ يقول شلون اسوي حلف كذب؟ يعني بالكذب يقول احبك. مو انت اعطيتني حكم، هذا حكم. لا، مو حكم، قلت حكم حقيقي، حكم حقيقي. هاي كلها شاهد، 20,000 نفر شاهد، 20,000 نفر. مو المشكلة، يعني أنا ما أحبك حب حقيقي، يعني حتى غير أفهمك السالفة، يعني مو حب حقيقي حتى أحلف. باوع بالوجه، جيب عيون مال انت. يلا. جيب، انت ما يحباني، ما يحباني. والله كذاب، والله كذاب، والله كذاب، يبين بالعيون مال انت. يروح يسمعك هسه ينجم بيت يسكت. والله والله كذاب، يبين بالعيون مال انت، والله والله. 1 minute ماريوان، حسوي mute دقيقة. سوي تلفون من منو؟ لا يسوي شرطه. هلا، وشلونك عيوني شيخ؟ شباب، كبسة ومشاكره، شباب، كبسة ومشاكره، صعدوا ال live حتى الا يسوي اعتراف. اني يعرف يحبك، اني هو اني يعرف، بس يريد يسوي كذب بالاني على اساس ما يحبك اني، بس والله يحبك، بالعيونك مال هو يبين، والله ولا بالعيون مال هو يبين. زين، الله عليكم بالانتم، الله عليكم بالانتم، يحبك اني يعني ما يحبك؟ ها؟ يلا، الله عليكم بالصدق، قولوا فديتك. top 1 شباب، سوي اضافه، top 1، top 2، 3. والله تحبك، اي والله يحبك اني، والله يحبك اني، والله يبين، اني باوع بالبشري يعرف. حنينة، الله ايش قد حنينة، ما شاء الله، فديتها. هاي الاخبار الحلوه اللي قاعد تجيني وحده ورا اللخ، اني كنت يعرف ليش؟ One minute. يعرف ليش؟ بس وقف، يعرف ليش؟ يعرف ليش؟ هاي فرحه. يعرف ليش؟ إيه. اول يوم اني دخلت بالحياه انت يجي خبر حلو بالانت، قلت كذب، والصدفات، صدفات بالاحنا كم صدفه؟ اساني طنبوره وين؟ كم صدفه؟ كم صدفه؟ والله هوايه صدف. هاي سويت حلم بالانت، امك مال انت شنو قال؟ شنو؟ ابوك مال انت شنو قال؟ ها؟ هاي سويت حلم بالانت، امك ابوك مال انت شنو قال؟ حلم انه دا يوكلني تين. ما قال زواج؟ لا، ما قال زواج. بقى والله ابوك قال زواج، قال خير وزواج. صدق؟ والله انا ماكو نسيان، انا كل ما يتوب هنا يبقى. هاي صافي صوفيا. هلا اقول صوفيا. يعني صوفيا. العراق كله شافنا، خل احكي لك اياها جد. واحنا اني من ضمنهم صدقت اللي شفته من عندك، صدقت مشاعرك. شباب، 36 ودرة. إيه، بس هذا الشيء مروان غلط، انت تسويه غلط، مرتك وياك هي وجايك. اقف، خلي افتح ال triple. اخوان، اللي نزل وردة ضيفوه، حقول اسمه سامي. ما تندلون اي شيء هنا وخاف يطلع لكم شيء. وين ورد؟ طه، ايمن، منير، سالم، كفو، احمد، شكرا. ها مروان، نرجع لموضوعنا. زين، وقف وقف، اني غلط، زين زين، اني غلط، بس لو اني مثل شباب الدايح، مثل شباب الدايح بالنية مصطفى يجي بالانت، والله هيك كان يحباني. الدنيا كلش ظلمه، خلي البنات يروحون. والله لو اسوي قمشريه بالانت، لو اسوي قمشريه بالانت كان يحباني، بس يعرف، بس انت يعرف هذا الصافي، هذا الصافي يجي يسوي بالاني. مو هيجي، اكو فرق. بلا بلا بلا، والله يجي اليوم حب اليوم حب صادق ماكو، حب صادق ماكو. انت دا تحكي هيجي قدام مرتك شلون؟ حتخبر. ما حاجي غلط، ما يسوي ورا مرة مال انت، ما يسوي من ورا مرة قدام هو. عيب، عيب بالزلم، عيب بالرجال يسوي ويا من ورا مرة. صح يا لا؟ يعني ماكو خيانة. هاي تلفون، هاي تلفون حتى الصحب. اذا سويت رسالة بالبنت خلي هسه يجي يقول بالاني. اني رجال، اني رجال، اني مو ذكر، اني مو ذكر، اني رجال. افتهم؟ اخاف نتزوج وبعدين همين تحب علي. نعم. اخوان، انهجم بيتي يعني. ليش ينهجم بيتك؟ ليش ينهجم؟ انت عندك طفل. قلت لك انا قلت طفل، وقف. عندك طفل، انا قلت طفل مال انت مثل طفل اني يصير اكثر. امين يا اي. افتهم؟ اي. وتعال سوي السؤال بالطفالات مال اني. والله منتين حب مالهم بالاني اكثر من امهم. يعني بدون اني ما يقدرون. حتى ام مالهما، حتى ام مال هو، امك بالهو، امك بالطفل ما يقدر بدون اني ما يقدر، والله ما يقدر. شلون زين لعد حتتزوج وتعوفها وهي هالقد تحبك؟ ليش اعوفها؟ ليش رسول محمد مو زواج ابرعه؟ ليش حرام؟ هذا قبل. وقف وقف وقف. احنا هنا نمشي عندنا. وقف. صوفيا يسوي بالحلال زين، يعني يروح يسوي بالحرام. هذا قبل، هسه الزمن تغير. وقف وقف. بزمن الرسول. شنو هسه هم اكو ثلاثة نسوان عنده وخمسة نسوان عنده، شنو وقت رسول؟ بحيد. يعني شنو؟ نيالك على شنو نيالي ولك؟ على شنو؟ والله يالك، انت عندك طفل، انا ما عندي طفل، ما مو اعزب حتى اقول لو اعزب اني ما يجي، انت لو اعزب اني ما يجي، اني ما يجي. هاي شلون صار؟ انا على بالي دا يشاق. ترى صوفيا بقرآن اسوي دعاء بالانت بقرآن. لا دخيلك، لا ابدا. والله ناس يعرف دعاء مال اني قبل بالمكان. ناس يعرف ما يطول 3 ساعة، ما يطول دعاء مال اني 3 ساعة ما يطول. تقعد يا معود تقول يا الله. لا يسوي كسر قلب مال اني. ها.